بزروا سبات رأسك أيتدنين كنداخا زي أخلو بأخا يوم زوعلو سلام تيرسع خن جنا زي دي سبتنا التخاتتي ورات أحواتي كمي أدلكم كمي كأنكم أنا أجزاوير مسكن صبغ لكم كم تأنا صبغ زله هو صبغ كتلو اللينا كل جزء تمنيت أي ورات خواتي لم قعكم تلمود مالتو نعخاتكم تقاميت المهاري تنزول قوا بتعمي مكرت زخانة زانت أي حجركم يعني هما ورات خواتي إذا كان لي حدش تزخونكم لايك سبسكرايب ناقوركم بيتساو كتكونوا بتفتنا يلا ورات خواتي أتم تجور لي زلهم بيتساو زخونكم وقول لايك ناقوركم كتتاوعني بتفتنا حتى مالتي ورات فاميلي سلازي ورات خواتي لايك مجوار أتحمقوا مالتي سلازي نبقى قبلكم يقص كم رشتا نزا مساتين مكرت المهاري تنزل وزنتا نع أسمعوا مالتي إن لا أقبلكم يد مسايس عوس كم رشتا بزروا سبات رأسها تدنين كل سب بزعوا سبات ززاربن زنا أسن عبد خد بتعدل انت رقبو وي مبجسي انت رقبو بزح كنا أسكا خطرفا كان كله نعخا سقور كيبلكا مرأسها تدنين إتي بنتاي اسمكا قرباب تتقيمو حماق ناي وشتو ايو زوت الكازلا ازي حماق ايو خبلكا خلو حماق ايو زقلت الكازلا انبر حماق سلازخان تاي كونن حماق زبلكا زلو سراقي انت يلكا اتي نسو زسرقو بشمكا غير ايو ندقى ندباواي زوت او زلا ما رأسخا ايتدنن بزروا سبات رأسخا ايتدنن كندخا زي أخلو بأخ أيام زوعلو نزي صحف توكل نزاز حصار زنتا حنتي أزيا صبغتي بزوح مسب زي تلقب تماري قال نبرت مو حدا معلتي نتمرتي اندا خدت كلا عند عباي أراقي سبيتي أمن قد ترخبا كمزي إلى دما تصرفا أتو قال دو أيكون كان إخي رسحات كدانكي زي تسرقي أتي صبرخخا وجن زي تحزيو انت إخي تمسري كفئتي عددا يبلغن إيو كمزي إلكي ندار أيتكي تصدقي إلى نيوشتا وصيها قديفتا خيدا مو قال وشتا تسمعوا هابتي من قدي إليلا رسالنا تنبئ نزي صرفتات زسمع حدا من إساي انداقوية نتعراقي سويتي عركيو عدا زي كتصرفو زسانا حقن أزيو حمق علات إيو نمنتاي إخن طعم زي تزاروالو إتي ملحاسكن دحار كأ إزي كتولو زسانا حقن كلو خاب حقي ترحاق إيو إذا قال كم زي كتولو زسانا حقن أيقونتن رسح زي كونتسي صفرت إياه كفئتي زي كونتسي صبغت إياه نمنتاي جين كاب تصاريكن رأسا كم تدنن تقبرأ بتزلوات بغاني إتكن رأسا كم تقنع زي تقبرأ إلو حاتتن شيعو أتن سبيتي لك علخا زودي إتي كله قولو زسانحفو ناتي إيو صغري بقبق وغن زي يتحزو أنا إياه رسحات كداني زي يتريو لما أنا إياه ملكعي كفئتون أنا إياه نزا قلعا خمقو زبل النخاء بملكعا أزيه يزد النقن زفتوان فتاس بخلو نقرا أزي يزد النقا جن كل جزء كتحلف كلا يزود بسانيرة اسكي لومي نشتي زي أب نفسي زلو ما أب نفسها غيره خسارات إياه وما رأسا تدنن دو أي تدنن بمال إياه أما قي أزوانا أقميتا صارف سنيحة نساقا نتي بزوح زنقدا زنوركو كي رأيت بزاناي حنتي معرتي صرفي رأسا أدنينا تسفا وريت أبلتا ودي أمو نمنتاي أنا حجي كابزي انتاي كمهار إخن تدرياني زلخن إلو حاتتن صبق زودي دك سوات شح جيزة صبق كون شح جيزة صبق جبري يهلوكا فودقوخا وي تسفا خورصخا انت داليوم بتي ناي وشتي نوصم حمق يوم أزوانكا أقميقام زصرفخان زنا أسخان انبر حدا نفوع سب أي صرفن إيو حدا لبام سب أينا أسن إيو سلازي وتوم زنا أسخان زصرفخان نوعلم صروفات كم زخانو فليتكا
ርእስኻ ክትድንን ከም ዘይብልኻ እየ ክትመሃር ዝደልየካ ኢላ ኣፋነወቶ። ወዲ ሕራይ ኢሉ ናብታ ጓል ከይዱ ኩሉ ዕላማ ናይታ ሰበይቲ ነጊሩ ኣቢዱ ኣባቢዱ ካብቲ ርእሳ ኣድኒናቶ ዝነበረት ኣተሲኡ ኩሉ ግዜ ብዘረባ ሰባት ርእሳ ክትድንን ከም ዘይብላ ኣረድኣ። ኣስተውዕል፣ እቶም ዝፀርፉኻ ዘነኣቕሱኻ ናትካ ገዲፎም ዘይናትካ ዝህቡኻ ሙሉእነትካ ገዲፎም ጎደለኻ ክገልፁ ዝውዕሉ ሕማቕ ውሽጦም እዮም ዝገልፁልካ ዘለው እሞ ርእስኻ ኣይተድንን። ከምቲ ንሶም ዝደለይዎ ከይትወድቕ ብኣንጻሩ ሓይልኻ ቅኑዕ በል። ቃላቶም ደማ ንዓኻ ዘይኮነ ተመሊሱ ንዕኦም ከም ዝወግኦም እሙን ሁን። የቐኒለይ ኩራት ኣሕዋተይ። ስለዚ ማለት እዩ ብሓቂ ማለት እዩ ካብዚኣ ብዙሕ ኢና ንመሃር። ሓደ ሰብ ክፀርፈና ከሎ ናይ ባዕሉ ክፍእነት ናይ ባዕሉ ሕማቕ ዳኣም እዩ ዝነግረና ዘሎ እምበሪ ናይ ባዕልትና ኣይኮነን። ምክንያቱ ማንም ሰብ ሂወቱ ባዕሉ እዩ ዝፈልጣ፣ ማንም ሰብ ዓርሱ ባዕሉ እዩ ዝፈልጣ። ማንም ሰብ ክፈልጠልካ ይኽእል እዩ። ሂወት ናተይ ማንም ሰብ ክፈልጠለይ ይኽእል እዩ። በጀካ ባዕለይ ተኮይነ ፅፈተይ ልባዕለይ፣ ፅርየተይ ልባዕለይ፣ ኣተሓሳስባይ ልባዕለይ፣ ንማንም ኣይኮነን እዩ። ስለዚ እዘን ኣዶ ወዳዲት ንዝሓፍትና ክውድስኣ ፀኒሐን ውዳሴ ከንቱ ይበሃል። እዚ ውድስኣ ፀኒሐን ተመሊሰን ከዓን ፀሪፈንኣ ማለት እዩ። እቲ ዝፀረፈኣ ግን ክትመሃረሉ ምእንታን እዩ እምበሪ ሕማቕ ኮይና ኣይኮነትን። ተቆልዓ ተምሃሪት እያ። ተምሃሮ ከዓን ብጣዕሚ እየን ፅፉፋት ማለት እዩ። ስለዚ ኩራት ኣሕዋተይ ካብዚኣ ዓባይ ትምህርቲ ኢና ንወስድ እሞ ስለዚ ሓደ ሰብ ኣነኣኢሱ ንኢድና ክንእስ ዘይኮነሲ ክንዓቢ እዩ ዘለና። ኩራት ኣሕዋተይ ከም ኩሉ ግዜ ዝለኩም ብተወሳኺ ተጨማሪ ማለት እዩ ናተይ ሓፍትኩም ከዓን ማለት እዩ እና ኩራት ኣሕዋተይ ዝነበረኒ ፀንሒት እስካብ ሕዚ ድኹም መሰልኪልኒ ከይበልኩም ንዛይ ሓፍትኩም ክፀንሒ ዝፀናሕኩም ኣብ ትገብርዎ ፆምን ፀሎትን እግዚኣብሔር ኣምላኽ ፅኒዱ ይስማዓኹም። ኩራት ፋሚሊ ብካልእ ትሕዝቶ ክሳብ ዝመፀኩም ከዓን ስሰናይ ንዓኹም ብጣዕሚ እየ ዝፈተኩም፣ ብጣዕሚ እየ ዘኽብረኩም። የቐኒየለይ ታንኪ ሶ ማች። ነዚ ቻናለይ ሓደሽቲ ዝኾንኩም ላይክ፣ ሰብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ኩኑ ምእንቲ ኩሉ ግዜ ሓድሽ ቪድዮ ክመፅእ